تعال ابن المنيج. ابن القحبة. جايك اني مرتك انيج انت والوياك. ابن القحبة داقي لك باص اني طالع تجي للبيت. تعال تعال سيد كسي. ما اريد جولة بعد، كافي مشاكل. هاي مشاكل صح؟ خل اروح يا بكر، عيب ما اعوفه وحده يا ولد. خل اروح يا بكر، ما اعوفه وحده. تعال ارجع، تعال اذا انت رجال. داقي لك باص. العلاسه قالي لك طالعين وتجي للبيت. امك انيجه انت واللي بظهرك. يلا اني موجود، تعال ارجع. تصير 20 يوم راح اجي ابتداء من باكر. يقول لك يرجع، يقول لك يرجع. منو يحكي هذا؟ اجي اوقف ببابك، اذا بيكم رجال ينزل. ارجع بالعم، ارجع ارجع نسوان بابا، ارجع ارجع. يلا خليه يرجع خلاص. يا ولد الزفره ولد الزنا، خلي يرجعون. دقيقه. وين؟ جبناء خوات قحبه، دقوا لكم باص، ماكو احد بالبيت الا امهاتكم انيتشه. تعال ارجع، تعال مرتك انيتشه انت والوياك. انا جايك وحدي، انا جايك وحدي، باوع اني وحدي والله. امهاتكم انيتشه اليوم، الرجال بيكم يوصل. تعال ارجع ابن القحبه، انيتش امك انت وعشيرتك كلها. تعال انا جايك وحدي. اذا انت رجال ارجع على امك انيتشه. قالوا لك بكر مو بالبيت تروح؟ خوات التنيج بلع العير. اجيت دقيقة وترجع مو يم البيت. تعال تعال جايك، لا تنهزم. لو انت رجال تظل منتظرني، مو يقولوا لك بكر مو بالبيت وتجي. جايك امك انيتشه انت واللي بظهرك. وين ترجع ابن البلاعة العير؟ اقول لك شغله واحده، باوع باوع، شغله واحده، كفيلك ام البيت تمام؟ هاي بالطريق اللي دفعه، من اللي دفعه؟ ما بقى شيء. باوع ايش قد وصل؟ نت ضعيف عندي. لا ادق علي ما يجاوب، لا ادق علي ما يجاوب. حضر نفسك، لك دفعت ابن المنيشه، ابن المنيشه جبان، ليش ما جيت وياه؟ محمد بنية راح اخليك انت وياه، تعرف وين جبان. خليه يرجع، خليه يرجع، دا ادق عليه. انا دا ادق عليه، انا دا ادق عليه، خليه يرجع، خليه يجاوبني بس، خليه يرجع. انا وصلت ثاني ولد هاك ابن المنيجه، جاوب ابن المنيجه. انا عفوا، والله كفو منكم، قسم بالله اني اتشرف بيكم، اعتبروني اختكم صغيرة. شدي ظهرك فينا وما والله انه طيب ان شاء الله خالي بعد. النت راح لا ولا بهذا الطريق لك شر. شايل لي مسدس صوتي ابن البلاعة العير، شايل لي مسدس صوتي وجاي. كل خير عليك. ما يجاوب جبان. هاك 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 هاك، شوف كم مكالمة دق عليه، بس خليه ينتظر. شو بسرعة انهزم؟ انتظرنا عمي، خابره دفعته خابره. هاك 1000 مكالمة دقيت عليه، هاك ما يجاوب. يلا جاوبني بس ارجع، ما حد يخابرك لك ارجع. صدق كذب. جاوب ابن القحبة، جاوب جاوب. ايش قد جبنا هاي 1000 مكالمة بس داق اللوقف. يعني هيجي بس واحد يطلع تلتمون. لعد وين كنتوا قبل سنتين؟ لعد وين كنتوا قبل سنتين؟ منو اللي يطلع لك؟ عراقي عراقي عراقي. اضربه مو كرار. حبيبي انا صار لي ساعة قاعد احكي، انا ما اريد اوصل لهذا انا ما عمي خليني اقول لكم شغله مولاي، انت سيد، انت سيد، واحنا كل احنا دخل جدك، كل احنا دخل جدك. احمد خالي سدونا الموضوع، انتم ما تعرفون السالفة شنو، الله يرحم والديك خالي، اتركوا الموضوع هذا، خلوه خالي خلوه، رجعنا الواد وخلاص انتهى الموضوع. عمي احنا عراقيين، واحد يوقف للثاني، شنو صار بينا هسه من وراء اللايفات مع الاسف والله. كان زلمة خالي يهدد له مرة، يسب على ام ويسب على اخت. لا لا والله لا خير بيه، لا خير بيه يسب مرة، الزلم راحت له وهو ما واجه، لا خير بيه يسب مرة. الزلم اللي حكوا وياهم طالبهم. والله ما ادري بهاي الامور، انا الله شاهد بشرفي وداعتك انت. امور انت ما تعرفها خالي بعد خالي. اي والله خالي، والمرة كل مرة عراقية تاج على راسي خليها، كل مرة عراقية. هاي سيد احمد هدي هدي. سأله خالد سأله، لا عادي، هم عوادهم اعلان المسالة سيد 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 اسمع سيد سيد كفيلك العباس ابو فاضل، جماعة لوكسمبورغ وبلجيكا قاعد. حلفوني قالوا لي مقداد خالو معقولة هذا الشيء؟ قلت لهم اي والله، شو اسوي؟ السيد فقد اعصابه، قاعد يحلفوني، ودوا لي رسالة لك، قاعد يحلفوني، تعرف معنى كلامي؟ يقول لك عمي خلي الناس ترجع، عيب هاي السوالف، مع احتراماتي لك. رجعوا جدك بغداد، رجعوا جدك بغداد. رسول الله رجعتهم. سيد. رجعت جدك رجعت رسول الله. رجعتهم، رجعوا. شوف اطلبها من قلت لهم عندك انا. الرجال، قلت لهم الرجال على الهواء مباشر فقد اعصابه، انا ما اقدر الزمه بعد، هو مو يمي، قلت لهم انا على الهواء وياه. هسه الحمداني يطلبها من السيد. احنا كل احنا بدخيل جدك وريتها بخت جدك، انسى الموضوع واترك، خلي يرجعون. رجعتهم خاله، رجعتهم خلاص صار. بعد خالك رجعوا. والنعم. عمي أنت بالقران معدل. بالقران أنت المجيد والكريم والاولياء والانبياء دقوا عليه من بلجيكا ومن لوكسمبورغ، الولد هنا العراقيين قالوا خال صدق كذب، قلت لهم والله السيد فقد اعصابه، انا ما لي علاقة، هاي رسالة له. سيد معدل، السيد معدل، السيد معدل. تردين يا ايش حبيبي تردين؟ بغداد. انت تاج على الراس، رانا فصال. احكي لك حكاية اللي داود اخي ربي جدك. يعزك. خلاص مقداد. لا يا خلاص، خي، انتهى لا. الموضوع، خلاص رجعوا مقداد حبيبي، رجعوا، انتهى الموضوع. رجعوا مقدار، رجعتهم. يلا الحمد لله، الحمد لله والشكر. انا هاي حلفت لك بالقران، وهذا وهاي الرسالة بقى، هذا الرقم باعوس شلون راح اطلعه وبالك الولد قاعد يخافوا. خلاص. يلا هدوا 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 هدوا، كافي. يلا يلا خلينا نسولف لنا، خلينا نسولف لنا سيد، سولف لنا سالفة بيها شيء حلو، يلا. صادق صادق والله، صادق والله، صادق والله. كلها مكالمات باوع. والله اربع صادق. مكالمات والله. شاهد. قالوا لي خال صدق كذب، معقولة على من وراء التيك توك هيجي؟ قلت لهم والله السيد فقد اعصابه، بعد اني طلعت من يمي، شعله يعني. صدق، اي صدق والله. خالي صدق يسب والله. يسب الناس ويسب اسياده ويغلط على عرض الناس وعلى امهات الناس وعلى خواتهم ويطلع صورهم، وهذا هذا شو تسميه؟ محمد يا اخي عون. انا هم مطيني الحق محمد، يعني ولد كلهم عراقيين هنا ببلجيكا وبلوكسمبورغ بهولندا، شو اسوي يعني انا قابل يعني الزم السيد منا مثلا؟ خلاص، السيد شو السيد هو رجع، خلاص. بالمانيا. رجع مرخصة السيد، يومين رجع. عراقي، مرخصة يومين عراقي، والسيد محمداوي. ها خالي بعد خالك. خالي قلبك كبير انت بعد، ياهو انت محمداوي. الله يعزك. زينة والشينه. صحيح خالي، صحيح. والله العظيم احنا ندخل بالستر ان شاء الله، بالستر ندخل. خالي احنا حتى صبع بالقران، حتى صبع انضرب. زلمة ترى حتى صبع انضرب يسعد فارغ هنا بالحائط. يهدد ضوجه. مرة ويتجاوز على اسياده ويهدد ويغلط على امهاتنا وعلى شرفنا وعلى خواتنا وعلى اهلنا ويسب، وهو سكير ولازم الشوارع ونصاب، زين، وشارد من مكان لمكان مثل ام البزازين، وحاط له جماعة سرسريه ساقطين دايحين زي حتهم القاع، زين، ويسبسبون ويغلطون. والله مشكلة والله ومن تحكي العظيم. وياه، تحكي والله وياه وجه لوجه يقول لك انا ما لي والله علاقة. زحمة. البارحة من عشت وياه زحمة. التليفون يقول لي انا ما لي علاقة منك لهم. طيب شلون تقول لهم وتحاكيهم على الواتساب وتقول لهم سبوا وغلطوا وحشوا؟ زحمة والله، والله زحمة. اما رجعوا اللواحيق جوا، وهم رجعوا اللواحيق وهم على الشغلة. هسه اللواحيق ما بطلتوا هاي الافلام مالتكم، ليش تخلونا استغلط على خواتكم؟ اللواحيق جوا اللي قاعد تعلقون حشا الزينين. اتركهم مقداد، اتركهم، اتركهم خالي، لا ترد عليهم، اتركهم، لا تعطيهم. شيل التعليقات، شيل. لا خالي، ايش تجون؟ لا لا ضلعي، لا ايش تجون؟ خليكم قاعدين مرتاحين. لا خلي ولا رايد. لا بالعباس، لا خلاص انتهى الموضوع، رجعت ولد عمي وخلاص. رجعوا خالي، رجعوا رجعوا. لا بعدين افهمك، ما بعدين افهمك، بس لا لا حد لا يجي، خلاص هاي انتهى هسه اقول لك عد عطله اسبوع، لا، عطله اسبوع ونس وياكم واضحك. لا خلاص، مشاكل. وخابرك، لا ما يحتاج، لا ما يحتاج، ما يحتاج. قعدوا انت والولد وخلاص انتهى الموضوع، ماكو شيء. خلاص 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 خالو، خلاص ممنون لخال، على خال، على خال حبيبي، على خال. وداعتك خالي، شوف بخت، شوف بخت لابو محمد ايش راح يسوي بيه. بختكم يعثره كبير. يعثره. بختكم كبير، انا شاهد ابو محمد، ابو محمد معروفين. كفيلك العباس اخو زينب راح يتعثر عثره ما يطلع منها. محمد العريبي. وبالبخت خالي، بالبخت وبالحق. احنا ما نميل على العيلة ولا نميل على الباطلة. ابد ابد، احنا ابد. نعطي من ارواحنا للحق. اي والله، الله شاهد، الله شاهد. العالم. بالله الكريم، الله شاهد. اقول لك شوف خالي محمداوي. بعد خالك، بعد خالك. اقول لك انا حمداني بالبصره، انت عاد ابن البصرة وتدري. والنعم منك خالي، والنعم منك. شاف هاي العرق العشاير، حمادنا بعد معدان، حمادنا وقرامش، حمادنا وبطوط، ها. والنعم منك والله خالي. العظيم، والله العظيم ما نرضى بالباطله. انت بالله. يا علي المالشي، وين طفرنا عودتها مالشي؟ بس والله مطيح الله حظك، حظ اللي ربتك مو اللي رباك. رباك خوش زلمه، بس ربتك يجوز مو زينه، تربايتها غلط. يا خالي ما اقبلها من عندك. خالي، خالي، خالي محمداوي، مع الاسف عليك، انت معدل، انت معدل. خالي، هاي الناس يراد لهم. لا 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 لا، لا. بس تعليقه خالي. سيد، تعليقه، تعليقه. سيد محمداوي، انا ربع ساعة وراجع عليكم، اتصالات علي والله هواي، بالقران صارت ربع ساعة وراجع وياكم، ربع ساعه. يلا يلا، خير ان شاء الله، خير ان شاء الله. ربع ساعة بس. هاي العالم قرعت راسي بالقران. محمداوي، خالي، خالي، انت معدل، انت معدل، ما ناخذ بالتعليقات وما شنو هذا الحكي. اقول لك، اقول لك من نرجع منين وانت منين، احنا كل احنا اخوان وعراقيين، خالي من بس يصير زلة لسان او على.